بونجور تو الموند، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكاع حبابكم والناس اللي كتبغيو. À nouveau, je vous souhaite la bienvenue sur votre chaîne Apprendre le français avec Manal officiel. اليوم غادي نقدم لكم الدرس السادس من تعلم اللغة الفرنسية من الصفر تحت عنوان لو فيرب être et le verbe avoir. فكرت نعطيكم أول باز وأول أساس تحتي اللي كتبنا عليه اللغة الفرنسية. علاش؟ لأن لو فيرب être et le verbe avoir هما أول باز وأول قاعدة كتبنا عليها تعلم اللغة الفرنسية، لأنهما أول حاجة كنتعلموها باش نركبوا دي فراز أو جمل، وبالتالي هما الأساس اللي كنعتمدوا عليه كذلك في تعلم الحوار. دونك كنبداو على بركة الله، وحاولوا تركزوا معايا مزيان، تاخذوا ورقة وقلم وتدونوا بها كاع المعلومات اللي نتوما باغيين تحفظوها باش تبقى راسخة في الذهن ديالكم. غنعطيكم واحد لاستيس ولا واحد الطريقة للحفظ باش أنكم تستخدموا جهاز للتسجيل كالموبايل مثلا او لا اونغيسترور فوكال، غتسجلوا فيه كل ديك المعلومات اللي نتوما باغيين تحفظوها وتسمعوا ليها سواء قبل النوم او لا اثناء القيام ببعض الاعمال المنزليه كالميناج مثلا او الطبخ الى غير ذلك، لان طريقه السمع خصوصا قبل النوم مفيده جدا للحفظ، وهي الطريقه اللي تخليك تحفظ بسهوله وفي وقت قصير. لانك مثلا الا سمعتي الكلمات ولا داك الدرس قبل النوم انت كتنعس وكتخلي ديك المعلومه كتبقى تكرر في الذهن ديالك، لان التفكير عندنا باستمرار ما كيحبسش التفكير ديالنا في الدماغ ديالنا باستمرار الى غايه الصباح، وهذه فكره ومعلومه اكدها العلماء. دونك ندوزو للدرس ديالنا اللي هو لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار. غنعاود ناكد لكم ان هاد لي دو فيرب هما الاساس والركيزه الاساسيه اللي غادي نعتمدوا عليها دائما وابدا، لان غادي نتعلموا اللغه الفرنسيه لابد اننا نحفظوا هاد لي دو فيرب، لاننا غادي نبقاو نستعملوهم في كل المستويات وفي كل المجالات وفي على مدى حياتنا اليوميه. دونك نبداو بهاد لي دو فيرب اللي هما اتر اي افوار. غادي اولا نفهموهم اش كيعنيو، ثانيا غادي نحاولوا نعرفوهم اولا نعرفوا كيفاش كيتكتبوا، ثالثا غادي نتعرفوا اولا نعرفوا امتى غادي نستعملوهم. المهم غادي نشرح لك بطريقتي الخاصه باش نوصل لكم الفكره باختصار وبطريقه مبسطه. دونك لو فيرب être au présent او الفعل يكون مصرف للحاضر. je suis، tu es، il ou elle est، nous sommes، vous êtes، ils ou elles sont. دونك هذا هو لو فيرب être. je suis يعني انا، tu es انت او انت، il هو، elle هي، nous sommes نحن، vous êtes أنتم أو أنتن، ils هم، elles هن. هذا هو لو فيرب être au présent أو الفعل يكون مصرف للحاضر. دونك غادي نحاولوا نعطيو مثال بالنسبة للو فيرب être au présent. je suis à la maison، أنا في المنزل pardon. tu es à la maison أنت ولا أنت في المنزل. il est à la maison ولا elle est à la maison هو أو هي في المنزل. nous sommes à la maison نحن في المنزل. vous êtes à la maison أنتم أو أنتن في المنزل. ils ولا elles sont à la maison هم أو هن في المنزل. دونك هذيك à la maison بقات من الأول للآخر لأن فيها لا بروبوزيسيون أ، لأن هي كومبليمون دوبجي انديريكت اللي هو فيها البريبوزيسيون ا وفيها لو ليو، يعني كومبليمون دو سيركونستانسيال دو ليو. دونك هذه كتبقى هكذا ما كتغيرش مع لو فيرب اتر، لان غنطرقوا الفيرب اتر اي لاكور. دونك نعطيو فيرب مغاير مع لو فيرب اتر او بريزون اللي هو لو فيرب اتر او بريزون بليس لو فيرب سورتير. دونك غادي نقولوا je suis sorti. alors je suis sorti، tu es sorti، il ou elle est sortie، nous sommes sortis، vous êtes sortis، elle ou elles sont sortis. donc je suis sorti إلا كان اللي كيحضر هو مذكر يبقى تكتب بالاي على فا، إلا كان اللي كيهضر مؤنث كنزيدو لها الاو. دونك je suis، tu es، elle est إلا كان المؤنث اللي كيهضر وكنزيدو لها الاو علامه المؤنث، ولا كان المذكر اللي كيهضر كنخليوها بالاي.
إلا كانت عندنا اي ال باين هذيك راه مذكر، ولا كانت او دو زيل او هذيك راه مؤنث غادي نزيد لها الاو. دونك جو سوي سورتي، تي سورتي، il est sorti، هذا المفرد. إلا كان مفرد مذكر كيبقى بالاي اي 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 على فان، سورتي لو فيرب سورتي كياخد اي على فان. إلا كان مؤنث جو سوي سورتي اي تي سورتي، كان مؤنث اللي كيهضر وديك الاو ال هذيك راه باينه بلي او دوزيال او هذيك باينه بلي مؤنث، كنزيدو الاو. دونك جو سوي سورتي يعني انا خرجت، او لا تي سورتي انت او لا انت خرجتي. il est sorti هو خرج، او لا elle est sortie هي خرجت. دونك الا كان مفرد المذكر كنخليوها بالاي على فان، ديك البارتيسيب باسي ما كتغير، ولا الباسي كومبوزي ما كيتغيرش. الا كان مؤنث كتكون او على فان، كتاخذ الاو، لان لو فيرب اتر البرو لاكور يعني كيتغير كياخذ علامه المؤنث. دابا ندوزو للجمع. نو سوم سورتي، فوز ايت سورتي، elles sont sorties. هنا كنهضروا على المذكر، الجمع المذكر. nous sommes sortis، نحن خرجنا. vous êtes أنتم خرجتم، هم خرجوا. دونك هذا إلا كان المذكر كنزيدو الاس ديال الجمع. sorti كيتكتب اس او ار تي اي اس على فان، كنزيدو بس لو اس. إلا كان مؤنث كنزيدو ليه او اس، لو او دي علامة المؤنث والاس دي علامة الجمع. دونك نو سوم سورتي غادي نكتبوها سورتي اس او ار تي اي او اس، وغتكون ثلاثة بينهم، في نو سوم، في فوزيت، في ال سون. دونك غتكون او اس او اس او اس على فان. دونك هذه علامة جمع المؤنث. ندوزو دابا لو فيرب افوار. لو فيرب افوار ولا الفعل لدي، في لو فيرب افوار او بريزون، أو الفعل لديه أو لدي مصرف للحاضر. دونك لو فيرب افوار هو جي، tu as، il a، nous avons، vous avez، ils ont. جي هي لدي، tu as لديك، il أو elle لديه أو لديها، nous avons لدينا، vous avez لديكم أو لديكن، ils زون أو elles ont لديهم أو لديهن. دونك هذا هو الفعل لو فيرب افوار او بريزون. المعنى ديالو هو لدي، يعني عندي واحد الحاجة لدي. دونك نعطيو أمثلة. الوغ نعطيو أمثلة. جي اون فواتور، لدي سيارة. tu as une voiture، لديك سيارة. il a une voiture، لديه سيارة ولديها سيارة. nous avons une voiture، لدينا سيارة. ils ont une voiture، لديهم سيارة ولديهن سيارة. دونك هذا هو لو فيرب افوار. نعطيو مع مثال آخر. j'ai envie d'apprendre le français، لدي رغبة في تعلم اللغة الفرنسية. j'ai envie d'apprendre la langue française أو la langue française. Donc voilà، j'ai envie d'apprendre. أو لا j'ai faim، أحس بالجوع، أو لدي جوع، أحس بالجوع، ولا أحس برغبة في الأكل. Donc شتو لا ديفيرونس بين لو فيرب être و لو فيرب avoir. أو لا مثال آخر. j'ai une maison، j'ai une maison، لدي منزل. أو لا tu as une maison، لديك أو لديك منزل. il a 20 ans، لديه 20 ans، سنه أو عمره 20 ans، 20 عاما. donc nous avons froid. un autre exemple، مثال آخر. nous avons froid، نشعر بالبرد، لدينا برد. هي بالترجمة الحرفية لدينا برد، لكن من الأفضل نقول نشعر أو نحس بالبرد. ils ont des livres، لديهم كتب، لديهم كتب. دونك لو فيرب افوار لدي، اي لو فيرب اتر كنقولوا أنا في المنزل. جو سوي à la maison، أنا في المنزل.
لكن في لو فيرب افوار كندير جي اون ميزون، لدي منزل. واحد المثال اخر، يعني واحد المثال اللي غادي نستعملو، يعني واحد الفيرب اللي غادي نستعملو مع الفيرب افوار et le verbe être باش يبان لكم الفرق. لان لو فيرب être نقولو جو سوي انا، لكن لو فيرب افوار كنقولو جي لدي. دونك غادي نستعمل باغ اكزومبل واحد لو فيرب مع لي دو افوار ومع être، وغادي نشوف واش يعطينا لو ميم سونس، نفس المعنى او لا. دونك on va utiliser par exemple غادي نستعملو le verbe sortir. Je suis sorti. Donc avec le verbe être c'est très bien, c'est parfait. الجملة تامة يعني من ناحية المعنى complète. Donc je suis sorti أنا خرجت. مع le verbe être je suis sorti أنا خرجت. لكن مع le verbe avoir j'ai sorti لا با de sens، ما عندهاش معنى. قلنا جي سورتي الجمله كتبقى ناقصه من ناحيه المعنى، ما عندهاش معنى. دونك خاصها واحد كنقولها ان هذا الفعل المتعدي خاصو واحد الحاجه كنملوه بها باش تكون عندها المعنى. دونك جي سورتي باردون كوا، جي سورتي باغ اكزومبل دي ليفر، جي سورتي دي ليفر دو مون كارطابل باغ اكزومبل. دونك جي سورتي اخرجت كتب من محفظتي. دونك لاحظتوا سي با لا ميم شوز، يعني كاين فرق. استعملنا هذا الفيرب سورتير مع لو فيرب être عطانا معنى يعني جملة تامة كاملة المعنى، لكن مع لو فيرب افوار عطانا المعنى ناقص. يعني خصنا نردو بالنا اي فيرب او اي فعل ما عادش كيتستعمل. هذه حالة خاصة لان سورتير كتستعمل مع لي دو فيرب، ولكن بشرط اننا نتمو المعنى ديال الجملة الثانية. كيتستعمل مع لي دو فيرب ولكن بشرط. لكن دي فيرب دي زوت فيرب او افعال اخرى ما كتستعملش مع، يا اما تستعمل مع لو فيرب افوار او لا تستعمل مع لو فيرب اتر. ولكن انا عطيت لكم اكسبري هذا لو فيرب سورتير لانه كيتستعمل مع لو فيرب افوار وكيتستعمل مع لو فيرب اتر، ولكن بشرط اننا مع لو فيرب افوار لا بد نعطوه واحد الكومبليمون باش يكمل لنا لا فراز والمعنى ديال الجمله. دونك هذا من جهه. كاين واحد باغ اكزومبل نديك واحد ليكزومبل اخر، جي فان. جي فان باغ اكزومبل غنديرو لو مون فان، جي فان هذه مع لو فيرب افوار جمله تامه يعني انا احس بالجوع. لكن مع لو فيرب اتر الا قلنا جو سوي فان انا هو الجوع، لا غير ممكن. دونك هذا خطا، يعني فان داك لو مون فان ما كيتستعملش مع لو فيرب اتر. دونك الا قلتي جو سوي فان نو سي با بوسيبل. دونك هذا كيتستعمل مع افوار. دونك الفكره اللي بغيت نوصل لكم غير باش نقول لكم لان الا عندكم واحد لو فيرب خاصكم تفكروا تحاولوا الى مثلا ما كنتوش باقي ما كتقنوش اللغه الفرنسيه، حاولوا ديروه مع افوار وديروه مع اتر وتشوفوا اين واحد فيهم كيعطيكم لو سونس معاه. يعني الا درتو مع افوار شفتوا في شي شكل لو سونس ما عطاكمش واحد المعنى، يعني اكيد انه هو غادي يكون مع اتر او لا افوار. دونك غادي تجربوا مع لو دو فيرب. باش باغ اكزومبل لو مون فان، فان نقولوا جي فان، ما كنقولوش جو سوي فان، كنقولوا جي فان، ما نقولوش جو سوي فان. دونك هذا باغ اكزومبل. دونك هذا هو لو بيت ديال اليوم، انكم تمكنوا وتحفظوا مزيان وتفهموا مزيان الدرس ديال لو فيرب اتر و لو فيرب افوار. دونك يعني بعجاله طرقت لكم هاد بعض الامثله باش يبان لكم الفرق. دونك نكتفي بهذا القدر اليوم اللي هو في الدرس اللي هضرنا فيه على لو فيرب اتر لو فيرب افوار، اللي هو الركيزه والقاعده الاساسيه باش انكم الى حاولتوا تحفظوا عن طريقه لو فيرب اتر لو فيرب افوار، انكم تعرفوا كيفاش كيتكتب، انكم تفهموا المعنى ديالو، انكم تعرفوا تحطوه مع اي فعل اي فيرب. يعني هذا هو الاساس، يعني باش انكم تعلموا اللغه الفرنسيه هو لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار، باش انكم تركبوا جمل، باش انكم تعلموا ديروا تنسجوا واحد الحوار. دونك هذه هي لي باز الاولى اللي كنتعلموها في البدايه باش نحاولوا يعني ندخلوا نتعمقوا في اللغه الفرنسيه. دونك الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو مع احبابكم وعائلتكم، والى فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.